جوبرو وعلى عبود حيدر ما واحد جوبرو فوتو سوي تجيبنا الفوتو この窮屈な走行車に乗って、これから前線へ向かいます。وخر ايدك وخر صبعك لا زين فتح الباب حلو عجبتك عادي صحة من فوق قوي هاي فتح تعالي دانيك جون ويك دانيك وروح دانيك كيف داون والله الان ما له علاقه بالاعلام والله. خارج المستوى؟ خارج المستوى جاي بس. انت وقفت غلط طلعونا بالتلفزيون شو؟ This is a very dangerous. Very dash. Dash is sniper. That's sniper. There. وجه بعض صوران قصة حاجة خلنا نشتغل هنا. اشتغل لازم لا انا صوت اريد بس خليجي صح خليجي. هاي شنو؟ فيري دينجرس خلي بالك هذا العلم انا ما راح يصير ساعه. راح يجيك كيف داون اجاك كينج كرول حيدر كم لاو بعد واحد اي بس واحد صور ذا ما سلوت السنايبر خليك تشبه. السلام عليكم. انت حسين مديش دراجته؟ نام عليه شي سعره؟ ابو جمال ايش نادى؟ رده شلونك استاذ؟ رده طقها بعد وحده لا والله ذبحتونا بالقيامه Do you want to move? أو تحسين شلونك حبيبي؟ حلو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هذاك مفلشينه. البندقية مالتي والمدى عليها والاتجاهات كذا كملنا بس عليه الزناد. يلا خلص.
جواد ابو جواد فيها شفط عايز فيها سيارة سوداء فيها شفط لا لا انقطع. شاف واحد بلش تعال قلت له شوف بارك الله فيك. هذا كان قريب. راح طبيب سويد هسه. حلو. شيء يعارض بلدنا ويهاجم على بلدنا، انه يؤذي اطفالنا وولدنا ويحتل اراضينا، هذا شيء مقدس عندنا، يجب القتال. فالاحصائيه من شهر الخامس وين عايش؟ ما تقول لي ما يعرف القهوة. والله ابداعتك سالفه لي يابا والله مفضل. والولد ما سامع بعد سنة خليتونا نترقب ما يصير. هي مرة ما شاء الله. والله يمكن. طبعا ما المحكمه مال النجف كان يا خيال. قلت لي يعني والله سيد اكو واحد سامر على الشارع يسوي قهوة حلوة. كل شيء ما نطبق غراضنا نروح لهنا وكل شيء ما I'm going home. I should do something before leaving. That's all. Nothing else.